جندك ولا يخلف وعدك. نسألك باسمك الأعظم ووجهك الأكرم أن تحفظنا بحفظك. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم في هذه القناة مانا cuisine. ان شاء الله هذه الفيديو تعجبكم. Alors اليوم دوك نديرو الشوربة تاع ال ceinture. نديرو اللحم، دروك نقو البصله، دروك دوك نقطعو البصله ونديروها في الكيكوطه. كاع الخضرة اللي عندكم ديروها. حنا عندنا البصله، الكروته والكابويه. والبطاطا. نزيدو الكرافس ونديرو الزيت، نديرو شوية حرور، نديرو وحده نجمه، نديرو الكركم، نديرو فلفله حمراء حلوة، نزيدو الملح، نديرو سكينجبير، ونديرو مغرف تاع الطماطيس مصبره. دروك نشعلوها عليها هكا تنقلا شوية، نقلوها ودروك نقلوها شوية. صاي نقلات، ريحه زوينة. شمو ريحه، شمو. نزيدو لها الماء، المطابخ. ونخلطو. دوك نزيدو قدبه تاع قزبر، نبلعو عليها ونخلوها طيب. هنا درنا ال bouchon. كنا بغينا نديرو jus، alors دروك دوك نديروه معاكم. نحتاجو فيها حبه تشينا، حبه تفاح، وحبه ليم. دوك نقوهم ومن بعد نعاود نولي لكم. انا همله نقيناهم. دروك غادي نديروهم ينطحنوا. ونزيدو فيها السكر، شوفوا. دوك نزيدو فيهم les glaçons، شوفوا بحال هادو، بحال هذا وهذا. ونزيدو فيه الماء. ها ولا الماء. ودرنا la moitié تاع وحده القرعة فيها 150 سنتيلتر. درنا la moitié. دروك نطحنوه. ودروك نصفوه. وهذا اللي بقى ما نديروهش، نقيسوه. وها هو le jus. دروك ال jus دوك نديروه في القرعة. تنطفى encore. دروك دوك نديروه في القرعة. Voilà, شوفوا ال jus. لا طابت. دروك غادي نصفوا اللحم. دوك نصفوا كلشي في الكسكاس. ها ولا صفينا اللحم. دروك نديرو هنايا شوية تاع البطاطا والكروطه، شوية من كلش. دروك نديرو فيها شوية تاع ال bouillon. غادي نميكسوها ومن بعد نولي لكم. ça y est طحناها. دروك دوك نفرغوها هنا، هنا دروك دوك نفرغوها ونخلطو. ودروك دوك نعاودو نديرو. دروك غادي نديروها تطبخ. دروك غادي نديرو فيها وحده تاع زعفران. هنا كنا طيبين جلبان بوحده، دروك غادي نديروه. غادي نديرو فيها شوية تاع الحمص و déjà راه طايب الخمص. هذه هي الشوربة تاع السنطير. شوفوا نزيدو فيها شوية تاع الماء حامي. الماء طابخ. دروك دوك نخلوها تطبخ ومن بعد نرمو الشوربة. دروك دوك نرمو الشوربة. وساعة ساعة نحركوها باش ما تلصقش لتحت. دروك غادي نقطعو شوية قزبر معدنوس. دوك نحط لكم شوية في الغرفيه وهكا تشوفوا كيفاش جات. شوفوا كيفاش جات. وبصحتكم وراحتكم. وهذا رفقناه مع الطاجين تاع زبيب والبصله واللحم تاع الدجاج. درنا هذه الشوربة خاطر رانا صايمين، ولا راكم صايمين صيامكم في الجنة. ودرنا الخبز. ولا هذه الفيديو عجبتكم ديروا like و abonnez-vous. بسلامه، ربي يحفظكم، bye bye. ونسينا قبل نكملوا la vidéo نوري لكم ال jus. شوفوا شوفوا كيفاش جا. وين بسلامة، ربي يحفظكم، bye bye. جندك ولا يخلف وعدك، نسألك باسمك الأعظم ووجهك الأكرم أن تحفظنا بحفظك.